أنه يتجسس على ولي العهد ويخترق دائرة أصدقائه ويعرف عليه كل الشادة والفادة. ملي دار ولي العهد واحد الكسيدة وكان غادي بسيارته بسرعة، البصري وصل الخبار للحسن الثاني في البلاصة. هادشي اللي خلى الملك يأنب ولدو ويقول له بأنه ما كيتيقوش. ملي ولي العهد احتج وكذب معلومات وزير الداخلية عليها إقالة البصري ما تعطلتش من الملك الجديد، وكانت هذيك غير البداية، حيت وراها المشاكل عاد غادية تبدا. بعد ما تهدد المنظمات الحقوقية برفع دعوى ضده في المغرب وفي الخارج، ثم ملي غادي يستدعى نسيبو عبد المغيث السليماني ولدو هشام البصري اللي اتضح كيملك شركات اتصالات دارت عقود في عهد بواه مع كاع الجماعات المحلية. غادي يسافر دريس البصري لفرنسا لتلقي العلاج من مرض الباتيت سي اللي تيعاني منه، تما غادي تشوفوه هو تيطلق بعض التصريحات اللي كانت حتى ديك اللحظة ضد المقربين من الملك فقط، ثم بعدها حتى ضد الملك.